بثلاثة ديال المكونات وبلا فران كنحضروا هذا الخير كامل. شكيل زوين بزاف، كيفتح النفس، كيطلع اقتصادي وكيجي لذيذ بزاف. هنايا 800 غرام، انا ما درتش كيلو كله، ممكن ديروا كيلو. درت خليط ما بين الكاوكاو البلدي وهذاك الابيض الغليظ، درت لهم شوية ديال الزيت ودخلتهم الفران تحمروا. خص يتحمروا مزيان، شوفوا خاص يتحمروا ولكن النار تكون مهيله. كنطحنوهم ما نخليوهمش بحال الدقيق في نفس الوقت، ماشي غلاظ، كيكون هكا بحال كسكسو. شوية د القرفه اختيارية وكنجمعوا بالعسل. هنايا انا احتاجيت في الاولى درت نص كاس وزدت تقريبا واحد زوج حتى لثلاثة د المعالق كبارين باش جمعتها. العجينة خاصها تكون مجموعة في نفس الوقت، ماشي مكثروا ليها العسل. هانتوما كتشوفوا مجموعة فقط. غادي ناخذوا بلاستيك غذائي اللي كنحلوها، وغادي ناخذوا نصف الكمية اللي كنحاولوا في الاولى ندهنوا يدينا بشوية ديال الماء ولا ما زهر، غير واحد شوية، او كنقرصوها او نبسطوها ما بين زوج ديال البلاستيكات، ما خاصهاش تكون رقيقه. هنا غادي ناخذ هذا الطابع ديال الدميعه وغادي نطبع ولكن فوق من البلاستيكه باش نحصلوا على حليوه كتكون bombée، بحال درناها في السيليكون. هادشي اللي بغينا. غادي نحاول انني كنطبع ديما غير فوق من البلاستيكه. فاش نحيد البلاستيكه كنعاود نطبع باش نحيدهم هكا من العجينة اولا من الكاوكاو اللي فيهم، وكنحصلوا على هذا الشكل ديال الورقة ديال الشجر، كتجي زوينة بزاف. شوفوا الشكل ديالها رائع وكتبقى هكا bombée. غادي نخليها غير قدامي، ما محتاجينش الثلاجة، surtout الا كانت العجينة مجموعة ماشي مرخوفه. وممكن الا كان عندكم هكا البلاصة فين ديروها في ال congélateur، ممكن واحد 3 4 حتى 5 ديال الدقائق. نفس الطريقة كنقرص العجينة الثانية، وداكشي اللي بقى لي من العجينة الاولى راه كنكملوا بالطابع ديال الورقة باش كتجيني الكمية قد قد، بحال هذا ديال القلب بحال الاخر ديال الورقة. صافي كنعاود بنفس الطريقة، كنحيد عليهم البلاستيكه ونعاود نطبع باش نحصل على هذا الشكل bombé. صافي انا هنا ما درتهم لا في الثلاجة لا حتى في شي حاجة. ذوبت 300 غرام ديال الشوكولاتة بيضاء وشوكولاته سوداء. كان عندي الفران سخون ومطفي وحطيت فيه شوكولاتة بدون ما نضيف لهم حتى شي حاجة. استعملت هنا 5 5 كنظن سميتها هاد الماركة. صافي كندوز فيها الشكل ديال القليبات. بطبيعة الحال ما غاديش نديرهم في الشوكولاتة السوداء، درتهم في الشوكولاتة البيضاء. وحاولوا انكم فاش تحطوهم جروهم باش ما يبقاوش هازين بزاف ديال الشوكولاته. بالنسبة للشوكولاته السوداء ندوزو فيها هذا الشكل ديال الوريقات، وكنستمروا حتى كنكملوا الكمية كاملة حتى نكملوا كلشي. وباش نزينوا هذيك الشوكولاتة اللي كتبقى لينا كندوزوها في الصفايه، كنأكد لكم دوزوها في الصفايه اللي كيكون فيها حبيبات ديال الكاوكاو، وكنديروا بها الشكل ديال الوريقه، كنديروا خطوط رقاقين شكل طولي وشكيلات هكا. وبالنسبة للقلوبه كتزينهم ثاني باش ما بغيتو، انا كندوز عليهم خطوط بالشوكولاته البيضاء اللي صفيتها طبعا، ودرت وريقات. صح كنت باغية ندير ورق ديال الذهب، ما عرفتو كاع فين الدجله، درت غير وريقات ديال الورد. وهذا هو الشكل النهائي. الصراحة كيطلعوا top، كيجيو في البلاطوات ديال الحلوة زوينين بزاف، الشكل ديالهم زوين وكيجي لذاذين لذاذين، وكيخرجونا كمية كثيرة تقريبا 40 حبه من الورقة و40 حبه من هذاك القلب. غنقسم لكم هنايا باش تشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي من الداخل. غير كنأكد لكم كاوكاو في الاولى ما طحنوهش رقيق بزاف، غليظ بزاف، وما ديروهش بحال الطحين، ديروه رقيق. هانتوما راه باين لكم من الحلوة راه كتجي رائعة، جربوا.